هذا هو معنى إضافة بعد المكان. هذه قضية ثانية على الحين ممكن نذكرها بتبسيط شديد. الزمان، إضافة بعد الزمان للمكان. أينشتاين يتحدث عن متصل اسمه المتصل الزمكاني. قبل أينشتاين كان في تفكيك بين الزمان والمكان. المكان بثلاث أبعاد، طول عرض وارتفاع عمق يعني، والزمن لحاله. هذا أينشتاين قال لا، غير صحيح. لا تستطيع إذا بدك تدرس أي حدث بسموه الإيفنت، يعني أي حدث فيزيقي طبيعي في العالم، إنك تفكك بالأبعاد هذه. والكون كله عبارة عن هذا الكونتينيوم أو المتصل. الزمان مكاني. كيف طيب؟ سهلة. هي الأرض برضو مرة أخرى، الأرض تدور. الآن أنت من منظور عادي بسموه منظور الكومن سينس أو الحس المشترك، المنطق البديهي عند البشر. أين نحن؟ نحن في سلطنة عمان مثلا، في مدينة كذا، في بيت الدكتور ناصر الله يحفظه. هذا عشان أقول لك هذا التحديد غير مقبول بالمرة. لازم تقول كل هذه المعطيات أو الإحداثيات في ساعة كذا، في دقيقة كذا بالضبط، لأنك أنت في الكون في هذه اللحظة حتكون في نقطة في الفضاء والأرض بتدور، بعد ثانية واحدة حتكون في مكان آخر. فكل شيء عشان احنا نرصده كونيا بدنا ندخل فيه عامل الزمن باستمرار. فالزمن والمكان متشابك. هذه تبسيط مخل للفكرة، هي الفكرة أعمق من هيك بكثير لسه. هو يعتقد أن الكون كله هو نسيج حقيقي. تخيل، نسيج من الأبعاد الفضائية والزمن. تخيل. بس آخر فكرة في هذا النسيج، أينشتاين أعاد لنا مفهوم الجاذبية. هذه مهمة جدا برضو في النسبية. مفهوم الجاذبية قبل أينشتاين إيش كانت هي؟ فورس، قوة غير محددة الماهية. يعني لما سئل نيوتن نفسه عن الجاذبية نفسها إيش ما هي، قال ما عنديش ماهية، ما أقدرش أقول لك إيش ماهيتها هي، بس إحنا نعتبرها قوة وخلاص. أينشتاين قال لا، أنا ضد هذا المفهوم. ومعادلة طبعا التربيع العكسي معروفة لنيوتن وعواملها محددة. يعني قوة الجاذبية بتساوي ثابت الجاذبية الكتلة الأولى في الكتلة الثانية على مربع المسافة بين الكتلتين. سهلة. أينشتاين أدخل في المعادلة حوالي 18 عامل جديد. معقدة جدا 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 معادلة الجاذبية عند أينشتاين. ليش طيب؟ الجاذبية عند أينشتاين مش قوة غير مفهومة إن هي بين جسمين، أبدا أبدا، وإنما هي تصرف في المجال، في الفيلد. الجاذبية فيلد، مجال. ليش؟ قال لك الكون كله، الفضاء كله هذا هو هذا النسيج من الزمان المكان الزمكاني. هذا النسيج حين يولج فيه كتلة بشكل كوكب، بشكل نجم، تشوهه. لو شبهناها مثلا احنا بمنديل أو قطعة قماش هكذا مشدودة من أطرافها الأربعة، وجينا وضعنا فيها الجسم هذا، أو كرة بول هيك وضعناها، بصير فيها تقعر، تشوه، صح؟ الآن التقعر هذا أحدث مجالا جديدا. لو جينا ببلية صغيرة قذفناها الدور، حتدور ورغما عنها حتيجي في المجال المقعر هذا. قال هذه الجاذبية تشوه في نسيج الزمن مكان، مش قوة بين جسمين. وعشان يحسبها أينشتاين وضع العوامل الجديدة هذه المعقدة، فأصبح عنده معادلة معظم الناس لا يعرفوها لأنها معقدة جدا، بعكس معادلته طبعا اللي على أساسها صنعت القنبلة الذرية. أينشتاين لولا معادلته كان ما في عندنا قنبلة ذرية. ومن النسبية معادلته إنه الطاقة انرجي أجمل معادلة في تاريخ الرياضيات كلها على الإطلاق. أجمل معادلة سهلة جدا، بتساوي ام ضرب سي تربيع. تخيل هذه فجة الذرة. الانرجي بتساوي الماس الكتلة ضرب مربع سرعة الضوء. انتهينا. بعد شغل كبير طلع المعادلة البسيطة الجميلة الإليجنت هذه اللي على أساسها تم صناعة القنبلة الذرية والهيدروجينية بعد ذلك. كل هذا في النسبية. أينشتاين طبعا في آخر حياته قضى آخر 32 سنة من حياته يشتغل على نظرية أخرى غير النسبية، وللأسف لم ينجح فيها. حلم حياته كانت إيش هو؟ النظرية الموحدة العظمى. قديما إخواني كان في عندنا قوة كثيرة في الكون طبعا، صحيح؟ وكانت القوة في نظر الإنسان البدائي والقديم والوسيط من الكثرة
بحيث أنها اقتضت ابتداع وابتكار ملايين الآلهة. إله للنور، إله للظلام، إله للنار، إله للعواصف، إله للمطر، إله للفيضان، إله مش عارف للصخر، إله للخصب، إله آلهة، شيء رهيب. بعدين أدرك الإنسان أنه هذه كلها خرافات، وأن القوى الطبيعية اللي تحكم الكون أقل عددها بكثير، إلى أن وصلنا إلى أنها 4 قوى فقط. صحيح؟ عندنا قوة إيه؟ الجاذبية، وهي أضعف القوى، ضعيفة جدا جدا قوة الجاذبية، كثير ضعيفة. بعدين عندنا إيه؟ قوة اللي بتشتغل في ميدان إيش؟ الذرة، في النواة بين الجسيمات وكذا. لا قوة الربط، البايندينج، انرجي. وفي عندنا الكهرباء، وفي عندنا المغناطيسية، صح ولا لا؟ وحدوهم صار ايش؟ قوة واحدة، الكهرومغناطيسية. والقوة النووية هذه نوعين، القوة النووية القوية سترونج، والويك الضعيفة. ف4 قوى صار عندنا. صحيح؟ أينشتاين كان يحلم زي ما وحدنا الكهربية مع المغناطيسية، ماكسويل وحدهن، عبقرية رهيبة كانت. وشوف أنت كيف إيه المجال الكهربي ينتج ماذا؟ مجالا مغناطيسيا، شيء عجيب، وصناعات وأشياء صنعت عليها. أينشتاين كان يحلم أنه إيه؟ نوحد القوى ال4 هذه في قوة واحدة، وبالتالي نصل إلى إكويجن أو معادلة واحدة تفسر لك كامل الوجود المادي بمعادلة واحدة. حلم رهيب. طبعا يمكن لأي واحد منا موحد مؤمن بالله، الله يحفظ علينا إيماننا، يستخدم هذه الفكرة بحد ذاتها كأحد أكبر الأدلة على وجود الله تبارك وتعالى. ليش؟ لماذا ينبغي أن تكون كل قوى الكون موحدة إيه؟ في قوة واحدة؟ سهلة الفكرة. لما بتدخل لما بتدخل أنت على معرض وعندك مثلا تجربة فنية ممتازة وحس فني وذوق فني، وبتشوف مثلا نفترض إيه؟ مجموعة لوحات ل50 فنانا، وممكن تمر على 500 لوحة، تستطيع تفرز من بين 500 لوحة أنت 10 لوحات وتقول هذولا لا بابلو بيكاسو. كيف؟ واحدة محطوطة هنا، واحدة غادي، واحدة كذا، تعرفها ليه؟ لأنه هنا في طابع إيه؟ الصانع الواحد، في روح بيكاسو موجودة. النقاد الأدبيون، أنا كنت أمارس هذا وأنا صغير، مع أني لا أحب الشعر كثيرا، يجيبوا لي أصدقائي يقولوا طب عدنان هذا البيت من الشعر، أقول له هذا مستحيل، قديم، هذا مستحيل، كل شاعر إيه؟ ويعني تقريبا فيه روح الشنفرة. يقول لي صح، في أكثر أشياء أنجح حسب المهارة. الفنانين كذلك، يعرف هذا لمن، هذه لمن. ليش؟ لأنه وحدة الصانع، هذا بيكاسو، أو هذا رامبرانت، هذا رافائيل، هذا دافنشي، هذا أنجلو، واضح مين هو، هذا سيزان، هذا كذا مونيه. فلأن الكون فعلا مصنوع للصانع واحد لا إله إلا هو، واضح أنه كل قوانينه في الأخير ترتد إلى قانون واحد. ولذلك إيش الإمام علي بقول كرم الله وجهه؟ بقول العلم، كل العلم، أي علم، ما قالش علم الشرعي، نقطة كثرها الجهل. العلم نقطة، كله كثرها الجهل. ولذلك في عندنا نظرية برضو في فلسفة العلم أو الإبستمولوجيا بسموها إيش؟ وحدة المعارف والعلوم. لو أنت تعمقت العلوم بالكامل هتلاقيها كلها نفذت على بعضها. حتى النقد الأدبي هذا حينفذ على النسبية، والنسبية على الفقه، والفقه على الكيمياء، والكيمياء على البيولوجي، والبيولوجي على، هتستغرب أنت. بس إذا إيه طبعا أصبحت يعني إيه فعلا متعمقا في كل العلوم بالشكل يعني الاستثنائي. وزمان كان حتى في الحضارة الإسلامية فكرة وحدة العلوم. وأحد الظرفاء كان عالما كبيرا ادعى هذه الدعوة الكبيرة، وكان نحويا، فقالوا طيب واحد أتى موجبا لسجود السهو ثم سهى عن سجود السهو وقال خلاص يسقط عنه. قالوا كيف؟ قال عندنا النحاة يقولون المصغر لا يصغر. قالوا له صح. فيعني في لازم يكون في توافق بين ايه نظريات العلوم. فأينشتاين اشتغل على النظرية الموحدة العظمى 32 سنة لكن فشل. ذكرنا قبيل قليل ستيفن هوكينج. ستيفن هوكينج كان حلمه أن يصل لهذه النظرية وفشل، وهذا الذي أحبطه. وإلى الآن للأسف لم يعني يصب البشر أو أحد البشر هذه النظرية. في يوم من الأيام ذكروا نظرية إيه الأوتار الفائقة، سوبر سترينج ثيري بسموها، لكن للأسف لم تثبت أنها هي النظرية برضو إيش الموحدة، لكن الشغل برضو مستمر لحد الآن. وأنا أعتقد في يوم من الأيام لابد أن يصل البشر إليه.